دي ايش قاعد تسوي انت؟ تجرب الحين لسعة ولا لا؟ لا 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 تشوط تشوط ايه حرام عليك. اقول لكم يا الربع، الصف الاول كان في خلية نحل في المدرسة. اول ما يطق جرس الفسحة تبتدي المغامرات. فنطلع نروح حق الخلية، اي شيء على الارض ناخذه، حصى غرشة. اوف وش رد؟ النحل يثورون يسوون فوضى. بينما ذاك اليوم لحقتني واحدة من النحل معاه صيد، حاطة عينها علي، صادتني في عضة فوق عيني. أقول لك مع طاري النحل الريوق مضبوط بس قاصرة عسل. عليك العسل موجود. ها ما تشوفه وينه؟ عمر انت لازم تستخرجه. ما أنا؟ أوكي. النحل والعسل فوائدهم ليش مذكورين في القرآن؟ يمكن عندي مليون سؤال. عشان كذي اليوم تجربتنا إني أكون نحال يا أخي. بس عارف شيء، قبل ما بدي التجربة خل أستغل الفرصة وأشكر كل من بارك لي بزواجي. شكرا، الله يسعدكم، وايد وايد فرحتوني. تعرف شيء، اللي ما اشترك في القناة اشترك حبيبي شناطر، ها سبسكرايب شناطر يلا. هلا والله. هلا هلا عمار. صباحك خير حبيبي. صباح النور. جمعة ملك النحل هني من 30 سنة هو في مجال النحل، يقول من صف المرحلة الإعدادية في المدرسة. بدأ مع النحل، حبه مع النحل، طور من أستاذك في المدرسة صح؟ صحيح. نتعلم منه. يلا تفضل. المعرض كل شيء يخص النحل، مستلزمات النحالين، هذه الشمع الطبيعي اللي نشيله. كم شيء تستخرجه من النحل؟ تقريبا 6 أشياء حاليا. وأنا عبالي النحلة بس طلع منها عسل خلاص. تدري هي بعد شنو؟ هي سم النحل. سم النحل؟ ربيها حق سم محد. ما يموت بس يشفى. بالعكس غلط كلمة سم النحل، المفروض يسمونها ترياق النحل. كم نحلة؟ 4 خلايا من كل خلية 5000 نحلة. 20,000 نحلة عشان تطلع دي؟ نحلة عشان نطلع دي. وايد غالي يعني. سم النحلة، وتعرفون النحلة لما تقرصك تموت. غريب هاي الشيء، ليش تموت؟ تقرص تطلع أحشائها وكل شيء. أحشائها تطلع. جماعة خلنا من المعمل نبي نروح حق الصج. أنا اليوم جاي أجرب وياك. حياك الملبس الملابس. تبي أصفر ولا أبيض؟ الأصفر يحب النحل. عطني أصفر. أنت شلون بديت مع النحل صج يعني؟ احنا بديت اشيل الخلايا بالبيوت بالمدارس، اطلق مبادره اي خليه كانت في مزرعه في حديقه واحد يبغى يشيلها، هي لا تخربونها ولا ترشونها ولا تسوون لها اي شيء. وش تسوي فيها؟ اسكنها كبوكسات قابله للتربيه، الى من قابله للتربيه اشيلها واحطها شجره ثانيه. يلا يعني صار الصج. اعزائي النحلات نحن قادمون. الدخان. ايوه. زين ليش الحين بنسوي هذه؟ نسوي عمليه تهدئه النحل. هاي شنو؟ هاي الخلايا. ما صدق، الحين هاي اللي برا ما حرس، في ذبانه بالدش. راقبها. شوف هجم عليها. اكو ايوه. حاليا هنا موجود 60 خليه. ما شاء الله. هاي العاديين لا؟ هاي العاديين. بخور. افتح الباب هيك على راحه. اوكي. انت مو لابس قفاز؟ ما عليه ما يضر. واو. هاي شنو نوعهم؟ لان اشكالهم غير. هذا نحل السلاله العماني، هذا كله بيض النحل. طلعها قاعد طلعها. عادة تنزع القفاز، ما يسوي لك شيء، انزعه. تاكد؟ اكيد على ضمانتي. اغمصها ولا تخاف، عادي. لا مو نصدقك جماعه والله اخاف. اغمص. نذير افرش عسل في الحياه. شو على يدي وقفت. ما تسوي لك شيء، لا تخاف، حتى لو قصت لا تهدأ. بتشيل النحل. ما اصدق، اتحداك يا جماعه والله في. طقتك واحده؟ طقتني بس انا اشيل. جماعه والله واحده بهافي. والله العظيم. خلاص عادي. صارت يزول. رحنا حاليا للنحل العماني، نفس الشعب العماني هادئ ومسالم. جماعه انا اطالبك ان نروح حق نحل يهاجم. حياك.
كرنيولي هجين مصري اصله يجي من مناطق صوب روسيا. ما لي شغل انا، اصدقائي المصريين ما لي شغل. قفاز لازم ذي شكل. لازم قفاز. هاي شنو النحل ذي صغير؟ شو انطان مره واحده؟ يدعم يدي. ما اسوي لك شيء. شو واحده تعضك في اليوم؟ 5 3 اذا ما يعني حسيت بالعض انا اجي للنحل اتعمد اخليه يعضني. ليش هاي مو ما تحس مرض؟ شفاء. انت قاعد تتعاطى كأنك. بالعكس ادمن عليه بعدين. لا مو بزينه. اكو صلي حق الوحوش. شم ريحه الشر. بسم الله بسم الله منك. بس شنو ميزتهم ذيلا؟ يلم عسل اكثر. ما اوكي. أخ تقدر أخ أخ أخ. تقدر بعد قرصتك؟ قرصتي اوكي. والله يا جماعه بيموت علينا. اخش القرصه من اجل ما يشتم النحل ريحه القرص. هذا عسل غير طعمه. بنشيل النحل الحين. حلو بس خلاص بعد اضرب عليه. شو عسل عسل كله علي. العسل شلون تطاشر على ريلي على كل مكان. حسيت لما ياو علي فجاه شي تسمع صوتهم كل مكان، بس تخيل انه بيدشون لك من اي مكان. حسيت ان واحده دشت في هافي. والله واحده في هافي. والله العظيم مت من الخوف شي طلعها الحين. سؤال عفوي، بعض الناس يقول لك انتم قاعد تبالغون ان النحل كل شيء فيها علاج وكل شيء فيها دواء وكل شيء فيها. اللي ما مارسها ولا شافها ولا بحث عنها هو يشعر انها مبالغه، بس لكن لما يدرس عنها صدق في اشياء تبالغ فيها من ناحيه ترويج لهذا. يعني لو قلنا السرطان بيعالجه بالنحل، هاي دراسه ما يعرفها الا اخصائيين. تو يقول لي طالبين 180 ملكه بيجيبونهم بالمطار بالطياره يجيبونهم. اول ما نجيب الخلايا نسوي لهم ضيافه ما اصدق. يكون لها تغذيه ماي شكر. والله اقول لك دلعون النحل اكثر من ما. لان النحل لو انقرض كم سنه احنا نطل. شنو يعني؟ يقول لك الدنيا مربوطه حتى بالنحل. كل شيء ها؟ كل شيء على النحل. يلقح حتى الثمار. كل الثمار هو اللي يلقحها. يعني تخيل لو راح انقرض النحل، هل هذه موجوده بتحصلها؟ احنا بننقرض وراه. احنا بننقرض وراه. حبيبي المره راجعين نشيل شنو؟ الملكه. يلا ليتس جو. بنطلع هذه الملكه. رحله البحث عن الملكه. يدوخهم، احس الريحه، انا ادور اطار وانت اطار. الملكه ما تطلع من الخليه؟ ما تطلع من الخليه. ما لقيتها. عندنا طريقه ثانيه نسويها، نطيح النحل. واو واو واو. كان الحين تقدر تبحث عنها. ما في. كم يبيعون الملكه الواحده؟ يوصل سعرها 200 دينار. شوف الملكه فيها تقول لك شوفها. هي لا؟ ايوه الضعف على رحمة. واو ملكه. هي الكل في الخليه، هي تصنع الخليه كامله، هي رئيسه الدوله. سمعنا. انا احس ارجعها يا اخي، كسرت خاطري. يلا نبي ناخذ العسل. لا بطقك اول شيء نحله. وين العسل؟ اي خليه؟ دي ايش قاعد تسوي انت؟ تجرب الحين الاسعى ولا لا؟ صدقك يعني؟ صدق والله. مصرت على الموضوع. تجرب. جايب لي اقوى واحده؟ لا اضعف واحده. اي اضعف واحده هذه انا انت مساعه. بسم الله. لا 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 لا. والله يخرع. نفس مفعول الابره العاديه. عادي. لا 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 والله صدق ما بتسوي شيء. تشوط. حرام عليك. والله تعور يا جماعه. انت جيب شوي خلاص. شوف بالعسل دي. بس انا بنتقم منك. انا اعتقد لا نركز على الاسعات، خلينا نركز على العسل. هاي ناخذها حق العسل. مختوم حق ناخذها. زين هذا الجهاز شنو هو؟ فرازه. قبلها دائما تشيل دي اللي يسمونه ختمه النحل، اللي شلناه يبدل العسل يطلع. خليه واحده، اطار واحد يطلع لك كيلوين. اطار واحد 3. هذا حلو. العسل الحين موجود.
بس في وايد شواب، في وايد اشياء. 3 خطوات: ننزل العسل، يا سلام. تصفية الناعمة، بعدين نحطه في الفر هذا المنضج. يقول لك 5 ايام، هاي ال5 ايام تبتدي تطفو شنو؟ تطلع الرطوبة، الشوائب تطفح كلها فوق، بعدين العسل ينزل من تحت، نعبيه في غراش، يكون جاهز. بهالطريقة نقدر نشتريهم منكم؟ فعليك. عندي فكرة يا شباب، خلينا نسويهم براندد، عسل براندد. ما راح نسوي تجربة نفس الناس، لازم ندخل جانب مينون. هاي هو التحدي اليوم، هل نقدر نسوي براندنج كامل في يوم واحد ونبيعه بعدين او نوزع؟ ما اعرف. عسل، خاطري اسوي له براندنج اوكي، نقدر نسوي لك براندنج حق العسل اليوم. اليوم. قوم قوم قوم. شباب، عندنا بريفنج برودكت. نبي نسوي باكجينج حق منتج. اسم المنتج عسل عمر. عسل عمر. عسل عمر فاروق. عسل عمر فاروق. الساعة الأولى بحثنا، كان بحث، دورنا أشياء في النت وغيره. الساعة الثانية وصلنا لفكرة أنا عجبتني صراحة. أوكي، قاعد نصور يعني حق الباكجينج. تبي تحطوا وجهي؟ الساعة الثالثة بدأ التصميم، الساعة الرابعة بعد، الحين وصلنا الساعة الخامسة. قاعد نحاول نسوي نموذج تجريبي. وصلت الطبعة الأولية. الحين شنو لازم نسوي؟ نقصصه. وصلنا للحظة الحاسمة يا جماعة. هذه العسل صار عسل عمر فاروق، هاني وعافية. وايد عجبتني. النحلة العمرية موجودة، قبل ما تفتحها شنو تسحب؟ يا سلام، صورة تذكارية مع النحل اللي عضوني. من ورا مكان عشان تكتب الرسالة اللي بتهدي العسل. نروح حق المنتج الأساسي. عسل عمر فاروق. هذه أحلى حركة عندي. شوف داخل صورتي، لازم تاكل عسل عشان تشوفها أكثر. بهالطريقة يكون عندك عسل بحريني فريش. خذينا 10 قواطع عسل بنوزعها لكم. روح على الصورة الأخيرة في الانستغرام، هذه هي، وادخل واكتب كومنت. بنسحب على 10 فايزين، بودي لهم العسل لمكانهم. عمر يجرب.